السلام عليكم. معاكم دكتورة رندا، اختصاصي أنف وأذن وحنجرة في مستشفى طيبة. حبيت أكلمكم النهاردة عن مشكلة بنشوفها كتير في العيادة، وهي مشكلة الشخير. لأن طبعا مش مشكلة الشخير إن هو بيعمل بس مجرد صوت مزعج أثناء النوم، ولكن قد يكون معاه في بعض الأحيان انقطاع في النفس أو نقص في كمية الأكسجين، حيث تتراكم الدهون بشكل عشوائي في منطقة أسفل الذقن وفي منطقة الرقبة، فتضغط على مجرى التنفس. وكذلك ممكن يكون من ضمن الأسباب ضيق التنفس من الأنف عن طريق وجود لحميات داخل مجرى الأنف، أو تضخم بقرنيات الأنف السفلية، أو انحراف بالحاجز الأنفي، أو التهاب الجيوب الأنفية. وزي ما احنا شايفين ممكن يكون السبب برضو ترهل سقف الحلق، أو تضخم مؤخرة اللسان، أو تضخم اللوزتين. طبعا مشكلة انقطاع النفس المتكرر أثناء النوم بتسبب نقص كمية الأكسجين التي تصل إلى المخ أو القلب أو الأنسجة المختلفة في الجسم، وبالتالي عادة ما نلاحظ أن المريض مصاحب دايما بارتفاع في ضغط الدم، بمرض السكري، بأمراض الشريان التاجي، بالسكتات الدماغية، أو أمراض القلب المختلفة. وكذلك نلاحظ أن المريض يعاني من صداع وميل للنعاس أثناء القيادة، مما يسبب ارتفاع نسبة حوادث الطرق. بنصح كل المرضى من محاولة إنقاص الوزن بقدر المستطاع، لأن دي أهم خطوة في العلاج. وكمان بنصحهم بمراجعة الطبيب المختص لعمل الفحوصات اللازمة، سواء كان أشعة مقطعية للأنف والجيوب الأنفية، سواء كان منظار للأنف أو البلعوم الأنفي أو الحنجرة، سواء كان اختبار فحص النوم، عشان نعرف المكان الرئيسي اللي بيتم عنده انسداد النفس أو الاختناق، والتعامل معاه بشكل صحيح. وسلامتكم.